وجت ويانا، جبناها وجت. هاي طاولة قدامكم كلها اكل سوري وموجود ببغداد. اول ما راح توصلون المطعم راح تلقون هنا اكو جلسة خارجية واكو جوا جلسة داخلية. وهسه راح اطب جوا على مود اشوفكم ديكور المكان. اكيد المطعم اسمه فيروز، راح تشوفون جميع صور فيروز، وهاي القعدة الداخلية. وهذا المنيو مال مطعم فيروز. هاي طاولة قدامكم كلها اكل سوري وموجود ببغداد. شيف، شنو اسماء هاي الاكلات السورية؟ محمرة فيروز، عندنا حمص بطحينة، منسف أردني باللحم، كباب هندي، سيزر سلطة، عندنا هون مخلوط باذنجان على الطريقة السورية كمان. حلو. وهون باستا سباكيتي، فتة دجاج، قوزي الشام، وكبة مشوية. هسه راح نجرب ونعطيكم راينا بالطعم. واول طبق بلشت به من الاكل السوري هو الكباب الهندي، وبعد رحت على الفته.